جاوك ضياف على غفلة وما لقيتي واش ديري، حابة حاجة طيب بالخف مده 10 دقائق وانتي محمرة وجهك لضيافك، تموتي على حاجة سموها شيكولا وما عرفتيش واش هي الوصفة اللي توالمك، عندك air fryer وحايره واش طيبي فيها، اروحي la vidéo هذه رايحة بزاف بزاف تستفادي منها وتعجبك. تنسيش ديري j'aime وتشتركي في القناة، هكذا ان شاء الله رايحة تستفادي. وهيا نبداو على بركة الله. الوصفة واش فيها؟ اكيد جاتكم ام تسنيم بوصفه اقتصادية كما مالفه ومعودتكم، فاللي راهي ضايعة وتقول باللي هذه القناة القديمة، لا لا حبيبتي، هذه قناة جديدة بتخص الوصفات اللي رايحة نحضرهم معاكم، بوصفات اقتصادية ويعني بحوايج راهم عندك في الدار، اكيد متاكدة 100% باللي عندك حوايج هذو في الدار. المهم نبداو الوصفة ان شاء الله على بركة الله، وقبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على حبيبنا وشفيعنا محمد عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. شوفوا حبيباتي، العاد عندكم les verrines كيما هكذا راكم متهنيين، الا عندكم les verrines même هذوك تاع 26 اللي داروا حاله في رمضان تاع العام اللي فات، ثاني ديروهم وما تخافوش. وتحبي ديري هذه الوصفة في moule واحد، ثاني اليك الاختيار. وجدت les verrines تاوعي 4، في كل verrine حبيبتي عندك 2 مغارف فرينه. voilà راني نحاول انه ندير لكم وخليته بدون تسريع، هكذا يكون طبيعي وتفهموا، surtout للمبتدئات العرايس جدد اللي راهم حابين هكذا يقلشوا رواحهم يقلشوا ازواجهم باطباق سهلة وفي ساعات سريعة التحضير. surtout هكذا كي تحبي ديري سهره طب لك دقيقة الاخرى تقولي نحب ندير هكذا سهره، mais واش ندير حاجة هكذا حلوة تحلية تكون بنينه، فهذه رايحة بزاف بزاف تعجبك و100% ثاني ناجحة. كما قلت لكم في كل verrine حبيباتي ديروا 2 مغارف فرينه وديروا مغرفه تاع كاكاو. الكاكاو حبيباتي ما يكونش كحل، ما يكونش اسود، يكون بني، هذاك الحلو ما يكونش ذاك المر. voilà يعني سهلة ما فيها والو والو. la vanille اذا عاد عندك صحة ديري، ما عندكش ما ديريش حبيبتي، يعني هذه مش لازمه، فهمتوني؟ يعني الكاكاو هو اللي يمد الذوق على la vanille، يعني نفس الذوق، فهمتوني؟ voilà هنا درت مغرفه صغيرة تاع vanille ولا la vanille، ونديرو في كل verrine مغرفه تاع سكر. وهكذا التحلية تاعنا باش نتاكدوا باللي تطلع لنا الله الله وتجي خفيفة، ديروا مغرفه صغيرة نتاع خميره كيميائية نواره. دوكا نبداو نميلونجيو النواشف، الحوايج اللي درناهم هما الفرينة، السكر، الكاكاو و la vanille والخميره الكيميائية. نخلطوهم مليح مليح، نتاكدوا انه نحاولوا هكذا نذوبوا السكر مع الحرارة هذيك تاع التخلاط شوية، هي يتجانس مع المكونات الاخرى. ومن بعد نبداو نديروا الحوايج السوائل اللي راهم مازالوا منهم الزيت والحليب. دوك تشوفوا الكمية واش ندير في كل verrine. دوكا جات مرحلة تاع السوائل باش هكذا تكملنا الوصفة وتجي بزاف بزاف بنينه حبيباتي. هنايا في كل verrine درت مغرفه تاع زيت تكون bombée البنات. ونخلط غير شوية ونضيف الحليب معاها. الحليب تكون 4 مغارف ولا 4 ملاعق بومبي تاع حليب عادي يا البنات، normal يكون من الثلاجة عادي، ما يكونش دافي. ونخلطو مليح مليح الخليط باش نحاولوا انه نتاكدوا انه الخليط كامل جانس مع بعضه، والفرينه ما تكونش يعني كتل كتل، نحاولوا انه يكون سائل يعني ملس، فهمتوني؟ ودوكا جات مرحلة تاع الطياب. اللي عندها air fryer راهي بزاف بزاف يعني رايحة تفرحي فيها وصفات بزاف بزاف هايلين وشابين وناجحين، واللي ما عندهاش تقدري يعني طيبيها في ال cuisinière عادي جدا. يعني الوصفة هذه طيب في ال air fryer ولا في ال cuisinière، يعني تدي نفس الطياب، فهمتوني؟ هنا نروحوا لل air fryer نشعلوها مع بعضنا، نحطوا الوصفة تاعنا ولا التحلية تاعنا ونديروها مده. دوكا هنا عطانا ال programme تاع الكيك، راكم تشوفوا كيف راهي lâcher، هذاك بالذات عطانا المدة تاع 25 دقيقة، ولكن نتوما من المستحسن ديروها 20 دقيقة طيب لكم ثاني بنينه. واش نقول لكم دوكا نزيد نعطيكم les astuces تاع الوصفة هذه اللي تحبها مشمخه، اللي تحبها راكم على بالكم. هنا مده 25 دقيقة طابت، وشوفوا الله يبارك ذاك اللون اللي عطاتو لي، هذاك الله يبارك كيفاش طلعت، يعني ما شاء الله. ننصحكم تجربوا هذه الوصفة، وصفه شتوية، وصفه رمضانيه، وصفه تكوني كما قلت لك تجيك ضيافة على غفلة وما تلقايش واش ديري. يعني الوصفة هذه متعددة، تفرحي بها وليداتك. واش نقول لك، يعني وصفه هذه صح صح اقتصادية وصح صح ناجحة. هنا la sauce تاع الشيكولا، سمحوا لي يعني ما بارطاجيتهاش معاكم، ولا عدتم مهتمين خلوا لي برك في les commentaires، اكيد رايحة نلبي طلباتكم. يعني ثاني وصفه اقتصادية وبحوايج عندك في الدار وانتي محضرتهم. نفتح قوس اللي يحبوا تحليات يعودوا مشمخين حبيباتي، هي كي طيب تخرجوها تخلوها واحد 5 دقائق ولا maximum وتشربوها بالحليب، فهمتوني حبيباتي؟ شربوها بالحليب، ومن بعد المرحلة الثانية ولوا ديروا الشيكولا من الفوق. صدقوني تجي مشمخه وبنينه، وش نقول لكم يعني شهيتكم بالجنة، ونتمنى نتمنى نتمنى تجربوها. وشوفوا هكذا راني كنت وجدتها لضيافي والحمد لله، درت لهم صينية، حمرت وجهي وحطيت لهم حاجة présentable، فهمتوني حبيباتي؟ حاجة ليه طيبتيها وفرحتي بها وليداتك ولا الزوج الكريم ولا ضيافك ولا حتى ليك حبيبتي. وشوفوا القوام تاعها يشهي يشهي يشهي. شوفوا القوام تاعها ما شاء الله، يعني بزاف بزاف عجبتني والحمد لله يا ربي. نتمنى هذا الفيديو كان خفيف ظريف على قلوبكم، ونتمنى انه نكون عند حسن ظنكم، وان شاء الله رايحة نبراكم غير بالوصفات الاقتصادية اللي بزاف بزاف يعجبوكم ويكونوا ناجحين 100%. راني نقول لكم جربوها جربوها ورايحين تفرحوا بها ان شاء الله، ونقول لكم استنوني في الفيديوهات الجاية. ما تنسوش ديروا j'aime واشتراك، وفي امان الله، سلام.